أولا شكرا السيد مدير الملتقى، السيد رئيس جهة كلميم ودنون، السيد البرنامج المحترم من جهة كلميم ودنون، السيد مدير دانابيك مكتب كلميم، حضور السادة الصحفيين شكرا. هنا السؤال تطرح لأنه تنهضروا على التشغيل، وين تنبداو نقولوا التشغيل ديما تنقولوا والتكوين. السؤال اللي تطرح علاش تختارت اوكرانيا في هذا الملتقى؟ علاش الأوكران؟ دونك الأوكران تختارت لأنه من الدول اللي الآن كاين لها اهتمام كبير بالنسبه للطلبه المغاربه، بالاخص المنطقه تاع تكلميم ودنون. قبل ما نتكلم نعطي واحد النبذه على اوكرانيا. اوكرانيا من الدول اللي ديال الاتحاد السوفيتي سابقا، اللي تتوجد في الغرب ديالها روسيا، في الشمال لا بيلاروس، في الشرق لا بولون، لا مولدافي، لا جورجي، لا تركيا، البحر الاسود، ولا تركيا على طريق البحر الاسود. اكبر عدد اول سفراء المغرب في اوكرانيا كانوا هما الطلبه. تقريبا من التاريخ من نهار كانت الاتحاد السوفيتي كانوا الطلبه تيمشيو لوكران، وجوسكا ماتنون تيمشيو الطلبه كثار. دونك اش يختاروا الطلبه؟ الطلبه تيدرسوا جميع الشعب اللي يمكن للانسان التحليه في دماغه في الأوكران، جميع الشعب بالاخص هي الطب والصيدله. حنا بغينا نطلقوا السؤال علاش منطقه كلميم ودنون. مؤخرا عبد ربي شاركت في واحد جوج لي فورون في كلميم، وانا مع السيد رئيس الجهه، لانه هذيك المدينه الا مشيتي لها ما يمكنش ما ترجعش لها. مشيت لها المره الاولى، كان واحد الاستقبال عند الطلبه. يمكن نقول لكم درت بزاف في المدن في المغرب، قليل فاش تشوف بحال هذاك الاستقبال وذاك المستوى. انا قلتها للاستاذ النوير، لانه المستوى الاسئله اللي تلقاوه الطلبه مستوى عالي بزاف. ومنين تنشوفوا منين بدينا تنتكلفوا بالطلبه اللي بغاو يمشيو يقراو في الأوكران، تنقلت لهم لي فورماليتي ديال البيس ديالهم، تنشوفوا لا موين، تلقاو دي موين 17 16 15 لي موين مرتفعين اكثر من هكا، وتيدرسوا كلهم في مدارس ديال الدوله. ما كاينش العربي، ما كاينش فيهم البريمي. تتعني بان كاين المستوى قوي تاع الطلبه. بالفعل بعض الطلبه تيناهم الأوكران لاحظنا بانه الطالب اللي من كلميم سهل الادماج ديالو في الأوكران، ما كانش عندنا معاه صعوبات، كان سهل في الادماج ديالو. منهم تينا واحد 10 طلبه تقريبا دابا اللي بدينا بهم 10 طلبه، ولكن ما كانش جوج كمان ما عندنا حتى مشكل مع حتى واحد من الطلبه. الحمد لله الامور غاديه مزيان، تيدرسوا اللغه بارمي لي بروميي، الا ما قلتلكمش لي بروميي كاع، والادماج ديالهم سهل، واللي مهم فيهم هما تيوثقوا الايام ديالهم. انا طالبه ديتها اللي هي سوسان نجاة من كلميم، من نهار قدات الفيزا وتتوثق كل حركه تديرها، ودابا تتصور هذاك الشيء وتتكتب تتصيفط الناس اللي في كلميم. مؤخرا كنا في ملتقى في كلميم ولقينا طلبه تلاميذ اللي تيقولوا لنا تنسقوا مع البنت وتنشوفوا المعيشه ديالها كيفاش كاينه. حنا بالنسبه للدراسات في الأوكران سكي سي روماركي هو انه في ظرف 4 سنين الاخرى وقعت واحد الموجه على الأوكران. تصوروا معايا من 2013 2014 تقريبا 400 فيزا اللي تعطات بوغ لي ستوديون جداد، 2014 2015 تقريبا 900، 2016 1249، 2017 2036. هذا العام حنا في 4000 اون فيز 6000. اش يعني هادشي؟ كاين واحد الطلب كبير على الدراسات في الأوكران. بوكوا؟ لحقاش الأوكران هي واحد الدوله الدراسه بامتياز، تنقولوا حنا جامعيه بامتياز في جميع تقريبا. كاين عندنا اكثر من 300 جامعه، فيها 231 كي سون غوكوني في المغرب. جميع الشعب بالاخص. انا بغيت نطلب من السيد رئيس الجهه والسيد البرنامج المحترم بانه اذا كان ممكن
تكون عندنا واحد اللقاء مستقبلا معكم ونشوفوا لا فيزيون تاع الجهه اشنو هما الشعب اللي يمكن يدرسوا فيها باش يمكن هاد الطلبه يجيو ويلقاو لومبلوا ديالهم في قلميم. لان اللي تلاحظ بانه الاغلبيه ديال اماكن الشغل اللي خدامين فيها الناس، مثلا المستشفيات، الصيادله، المهندسين، الاغلبيه هما مخرجين من لوكرين بزاف وكاينين ولكن ماشي من قلميم، ماشي ولاد قلميم. وحنا هنا غنديروا اليد في اليد وغادي نبدلوا لا استراتيجي تاعكم وغادي نكونوا ان شاء الله ولاد قلميم يتكونوا هما يجيو يخدموا في قلميم. والدليل هو هذا، الشباب ديال قلميم محرك بزاف، والدليل هو هذا، هو الشباب دير هذا الفوروم اللي يمكن هو الاول في المغرب اللي تنشوفوا بهذه الطريقه، واحد الفوروم اللي قوي اللي يمكن ليه يعطي دفعه للجهه تاع قلميم. دونك بالنسبه للجامعه اللي تابعه لها قلميم هي جامعه تاع بنوزور، اللي بغيت نبشركم بانه راه بنوزور سينا دو كونفونسيون. هذا واحد الشهر كنت معاهم في لوكرين وسينينا دو كونفونسيون، وهذه دو كونفونسيون البي اف او بروجي دو فان ديتود بدا يتدار بين بنوزور ولوكرين. دابا ابتداء من شهر مارس غادي يمشيو تقريبا واحد 30 بيرسون، دابا ديجا كاين واحد 14 يمكن 30 غادي يمشيو اللي غايديروا دي ستاج غراتويتمون في لوكرين. ils sont pris en charge. وهذه اون بروميير لان لوكرين الدراسه فيها بالنسبه للاجانب تتخلص. والاخوه اللي مشاو معنا منهم السي الصغير تنشكرهم من هذا المنبر هو السي وكريم الديريكتور ديال لينسا اللي دافعوا باش تكون هذوك لي ستاج غراتويتمون. وانا تنقول بانه يستاهلوا لانه تتشوف المستوى تاع الطالب مرتفع، علاش يمكن يكونوا ليه عراقيل. هذه وحده. الثانيه بانه دونك انا تيبان لي بانه السيد رئيس الجهه والاخوان والسيد مدير الملتقى يمكننا نفكروا باش يمكن لينا نديروا اون فورماسيون كنقولوا حنا بروفيسيونيل سيبلي لهذيك المنطقه، باش يمكن الاستاذ رئيس الجهه هو اللي قلت للسيد ابراهيم دابا كاين دستور جديد كل واحد تيسوق الجهه ديالته. كيف تكون تسويق الجهه خصني لها الاطر اللي يسوقوها معكم السيد الرئيس ومع الاخوان، ولهذا حنا اون بو فيزي. تنبلغ لكم سلام السيد السفير البارح تكلمت معاه وتيوعدكم ان شاء الله في هذاك الملتقى في قلميم غادي يحضر فيه شخصيا هو. شكرا. On remercie M. Mohamed Idrissi, le consul honoraire de l'Ukraine, pour son encouragement et ses efforts, qui vient de citer le rôle de la formation à l'étranger